السلام عليكم اخواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ كلكم بخير؟ كنتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم وعلى التشجيعات الزوينه اللي كتخليوني في التعاليق. مرحبا بكم في قناه متنوعات فاروق. اليوم ان شاء الله بغيت نحضر زيت العود والثومه اللي دائما كنداوي به وليداتي في هذه الفتره ديال البرد ونشاركوا معكم ان شاء الله. اول حاجه صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. ثاني حاجه كنتمنى تتبعوا معايا الفيديو للاخير، تضغطوا على الجرس باش تدعموا لي القناه ديالي وديروا لي لايك وتخليوا لي التعاليق ديالكم. بسم الله. غدا نعطيكم المقادير. عندي زيت العود تقريبا يطرو، عندي 4 ولا 5 ديال الكويرات ديال الثومه اللي فتتها بهذا الشكل هذا بالقشور ديالها. من الاحسن تكون الثومه بلديه اولا الثومه الحمراء كيف ما كتشوفوا. بالنسبه للكميه كديروا نتوما الكميه اللي بغيتو، نص يطرو اولا يطرو ولا غير شويه اللي بغيتو. هذا الزيت هذا مفيد بزاف للوليدات ديالنا وهو انتيبيوتيك طبيعي، يعني شي حاجه زوينه بزاف خصوصا لهاد الفتره ديال البرد. كنعرفوا ان الوليدات ديالنا كيتخنقوا كيجي يوليو كيكحبوا كيجيهم البرد. يعني انا دائما كنداوي وليداتي بهذا السيرو هذا، لان ما كنشريش ليهم السيرو اخر، هذا هو السيرو ديالهم. كيف ما كتشوفوا الثومه يعني بالقشور ديالها. بالنسبه للكميه كما قلت لكم كديروا الكميه اللي بغيتو. بالنسبه لي انا غادا ندير في هذه القريعه هذه، غنشوف شحال يهز ليا. القرعه ديالي غسلتها مزيان، عقمتها ونشفتها مزيان، ضروري ما تكونش فيها حتى شي قطره ديال الماء. كيف ما كتشوفوا غادا نقسم هاد الصبيعات ديال الثومه ديالي، نشرطهم بحال هكا بالموس او نقسمهم. المهم انها تجرحوها شويه بالموس وصافي، ماشي ضروري تقسموها. ونوضعها في القريعه ديالي بهذا الشكل هذا. اسمحوا لي اخواتاتي، انا تحذف لي الجزء اللي فرغت الزيت العود على هاد الثومه هذه، ولكن معليش انا غنقول لكم كيفاش درتها. كملت الثومه ديالي كلها فرغتها في هذه القريعه هذه وعمرت عليها بالزيت العود كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل هذا. سديت القرعه ديالي، غنوريكم شحال بقى لي ديال الزيت العود. تقريبا يطرو لاروب اللي درت، لان هذا الكاس كيهز يطرو. انا درت تقريبا يطرو لاروب. كديروا الكميه اللي بغيتو. كيف ما كتشوفوا سديت القرعه ديالي. غادا نخزن هاد القرعه هذه في الظلمه لمده ديال 10 ايام اولا 15 يوم، عاد نجبدها ونبدا نعطي منها لوليداتي. ودائما نحتفظ عليها في الظلمه، يعني في كل مره غادا نجبد منها نجبد بمعلقه نقيه وناشفه ما يكونش فيها الماء، باش تبقى لي الزويته ديالي ما تخسرش. وفاش تشربوا الوليدات ديالكم بالمعلقه ما تعاودوش ترجعوها في القرعه نهائيا، تاخذوا معلقه اخرى باش تحافظوا عليها وباش تبقى نقيه هذه القريعه وما تخسرش لكم الزويته ديالكم. بالنسبه للمده اللي يقدر يبقى فيها هذا الزيت، يقدر يبقى حتى العام او لا اكثر، يعني واخا يبقى حتى اكثر من عام الا كنتم محافظين عليه في الظلمه وفي المكان اللي المناسب. ما غاديش يخسر لكم، وكل ما قدام كل ما احسن وكل ما كيولي علاج يعني اكثر الفوائد ديالو. وماشي مشكل هو كيكون شويه حار والريحه ديالو مجهده، ولكن ماشي مشكل، راه زوين بزاف والفوائد ديالو يعني كتخليه ان واخا يكون حار واخا تبزوه وتشربوه حسوا الكبار اولا الصغار. بالنسبه للي ولفتو الوليدات وهما صغار راه كيولفوا عليه، ما كيبقاش يجيهم خايب نهائيا. كنتمنى هذا الفيديو اللي قدمت لكم اليوم يفيدكم ويعجبكم ان شاء الله. جربوه ردوا عليا في التعاليق. وشكرا لكم بزاف على المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.